China and Jordan have recently signed a memorandum of understanding on jointly promoting the construction of the Belt and Road. The two sides agreed to actively promote policy coordination, infrastructure connectivity, unimpeded trade, financial integration, and people-to-people ties, and further deepen practical cooperation in various fields to better benefit the two peoples. A Jordanian economic expert said, the closer Belt and Road cooperation will open new horizons for the partnership between the two countries. أنا بعتقد إنه توقيع هذه المذكرة وهذه الاتفاقية يأتي تتويج للعلاقات الأردنية الصينية الممتدة عبر التاريخ. العلاقات الصينية والأردنية بكافة المجالات السياسية والاقتصادية والثقافية لم تنقطع منذ بداية هذه العلاقة التي تزيد على 4 عقود وتقترب من العقد الخامس. مبادرة أو مذكرة مبادرة الطريق الحزام والطريق أهميتها حاليا بأنها تأتي بالتزامن مع رؤية التحديث الاقتصادي في الأردن. من خلال توقيع هذه المذكرة مما يتعلق بمبادرة الحزام والطريق سيتم بالتأكيد زيادة العمل وزيادة الاستثمارات الصينية القائمة الموجودة، إضافة إلى نأمل أن يكون استثمارات جديدة تتعلق على نطاق أوسع، نطاق الأردن ونطاق الإقليم. أعتقد بأنه ستحقق لنا هذه المذكرات حاليا نقلة نوعية، ستشكل نقلة نوعية بالتبادل التجاري والاستثمارات والتعاون الاقتصادي ما بين الأردن والصين من خلال هذه المذكرات التي تم توقيعها مؤخرا.